جديد متابعينا الكريم، متواصلون معكم في هذا الموعد الإخباري. إلى الهام دهر الشاشة الأمن الوطني ينشر فيديو يظهر لحظة اكتشاف 35.9 كيلوغراما من الكوكايين داخل الباخرة الأجنبية التي رست بميناء الجزائر يوم الجمعة الموافق ل 28 جويلية من هذه السنة في حدود الساعة 11 ليلا. هذا وقد أشار يوم أمس بيان للأمن الوطني بمعلومات تفيد بالعثور على ما قيمته 35.9 كيلوغراما من الكوكايين داخل الباخرة الأجنبية التي رست بميناء الجزائر يوم الجمعة الفارط في حدود الساعة 11 ليلا. وهذه الصور الحية متابعينا الأكارم لحظة العثور مصالح الأمن الوطني لما قيمته 35.9 كيلوغراما من الكوكايين داخل باخرة التي رست بميناء الجزائر يوم الجمعة الفارط.